هادي سلام، قال لي راح ندير cadeau لميمتي ما عنديش هادي تاع 100. حبيت نجبد له وحده نمدها له من عندي، حليت ال sac à dos باه نشوف له وحده نمدها له، سرق لي من قوشه وراح. خدم الفضة، الحلي التقليدي، خدم المرجان، وش يتبع مجوهرات نخدمهم. ودركا ولا ما يهمش الطابع، الطابع هنا يطبعوه، تروح لاي بلاصة واحد عنده الطابع يطبع لك 925. وكيفاش يفيق الزبون؟ كيفاش يفيق؟ كيفاش ما تقدرش كي تعود مشله مليحة اخويا ما تقدرش تفيق بها، كون ما تكونش مع واحد confiance يبيع لك في الفضة اخويا ما تقدرش تعرفها. يعني حتى انت كبائع par exemple هاي، par exemple كيما هذه شراتها مرا، هاي مطبوعة 925 mais هي ماشي فضة، هذه شراتها مرا مسكينه دغلوها فيها. هذه جات عندي قلت لها انا دير 550، شراتها هي 350، قالت لي راني شريتها ب 350. راح ولدها plongeur، هبط للبحر، plongea في البحر، راح تدوش، خرجت له بكل صفرة. جات حوست اللي باع لها ما لقاتوش، جات عندي قالت لي شوف وليدي كيف تغلوني، عاودت دات وحده فضة. يعني هذا النصب والاحتيال، نصب واحتيال من طرف البائعين. البائعين. هل هناك نصب واحتيال من طرف الزبائن؟ كاين اللي يجيك مرحبا هذه قداه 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 ويسرقك. صرات لك كاش نهار؟ صرات لي حتى مع مرا، عندي حتى الفيديو تاعها تحب نعطيه لك وطلقوا. احكي لي كيف صار؟ صرات السلام عليكم قداه هذه قداه هذه، انا درت مع النساء مليح وهي هزت لي وحده، هاي بلاصتها منين هزتها بعد. قبل التسجيل كنت تحكي لي انه واحد ادعى انه راح يشري حاجة الوالدة تاعو ولكن في الاخير صار. احكي لي عليها. جا عندي سلام قال لي راح ندير cadeau لميمتي ما عنديش هادي تاع 100. حبيت نجبد له وحده نمدها له من عندي، حليت ال sac à dos باه نشوف له وحده نمدها له، سرق لي من قوشه وراح. عنتر. عنتر واي مجوهرات الشرق. Toxic.